السلام عليكم الباهيات والزينات. اليوم ان شاء الله نفرحوا دراري بكاطو بزاف بنين وسهل، تقدري حتى ديريه gâteau pour l'anniversaire. بسم الله، عندنا ثلاثة حبات تاع البيض ونزيدوا عليهم نص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع السكر. نضربوا جيدا السكر مع البيض، نضربوهم مليح بال fouet. تقدري تستعملي ايضا ال batteur، لكن في نفس الوقت تقدري تخدمي غير بال fouet برك. هذا ما كان، ضربيهم ينسجموا المكونات مع بعض. لازم هذه خطوة مهمة في الاول، في البداية لازم هكذايا. هذا هي الزيت، قلت لكم غير نص كاس فقط، هذا ما كان. نزيد عليها كاس تاع فرينه. راكو تشوفوا الكاس راهو مملوء تماما، سوا سوا حتى الفم معمر. نزيد هدايا الكاس تاع الفرينة، وفي نفس الوقت راني نضرب مليح. هادي la vanille، مغرفه تاع la vanille. وكل ما نزيد مكون نضرب مليح بال batteur هكذا، نحرك مليح. مكونات سهلة وبسيطة ومتوفره في كل بيت، يعني تمتم تقدري تنوضي تحضريها ويفرحوا دراري، علاش لا لا. هكذا زدت عليها un sachet et demi، sachet ونص تاع levure chimique. نديرها هنايا في الصفايه، des fois تكون يابسه، des fois باش ما يجوش هذوك الحبيبات داخل العجينة نصفيها خير احسن. هكذا وندربها، نحرك كلش مليح. زدت عليها ربع كاس تاع الكاكاو. كاكاو هذا ماشي هذاك المر الاسود، هذا كاكاو بني. نزيد ندرب تاني مليح. المرة الاولى الكاكاو على بالكم بلي خفيف يطير، بداي تحركي غير بشوية فقط. خلاص كي يدخل في العجينة عندك الحرية تخلطيه مليح كيما تحبي. هكذايا عندي moule على شكل قلب، حيخرج الكاطو تاعك بزاف شباب. شوفي شكله على شكل قلب يجيك مليح. درت له الزبدة، دهنته بالزبده وشوية تاع الفرينة. هكذا فرغي كامل الخليط، وفي نفس الوقت ال four راهو سخون شعلته من قبل. هكذا démouler اسمو ديالك هكذا ال moule. هادو ما تقابي كنت نسيي بالموس، دخلي الموس وخرجي تشوفي العجينة تاعك يعني راهي ناشفة صافي طابت. جبت الموس وقسمتها على زوج، تبداي تشربي فيها. الا عندك sirop ولا بشوية jus كيف كيف تجي بنينه، كي تشربيها تجيك مليحة، تجي بزاف خفيفة. شربيها كامل هكذا في الطراف كيما كي تشوفي سيداتي. هكذا عندي ندير لها في الوسط la crème pâtissière. la crème pâtissière فيها نص لتر تاع الحليب، زوج صفار البيض، وفيها زوج مغارف تاع سكر وزوج مغارف تاع مايزينا. المايزينا ما تعمريش المغرفه بزاف بزاف، خليها فوق النار، تحركي بارد في بارد وباش تحطيها فوق النار. كي تعقد زيدي لها مغرفه تاع زبدة ومغرفه تاع la vanille في الاخير. هكذا زدت عليها le coulis de fraises. coulis de fraises هدايا شوية تاع فريزه وقطعتها مربعات صغار، زدت عليها 3 مغارف تاع السكر، في 3 مغارف سكر في رطل تاع la fraise، وحطيتها فوق النار تعقد الطيب. هي من الاحسن الفريزه تخليها حتى تطلق مع هذاك السكر، تطلق ال jus ديالها العصير تاعها، وحطيها فوق النار ومن بعد ارحيها. كي تبرد زيني بها. هنا ماشي لازم ديري coulis de fraises، تقدري ديري اي نوع من الفاكهة، قطعيهم برك مربعات صغار، banane ولا اي فاكهة اخرى. نرجع لها ال morceau الثاني ونسقمها كامل هكذايا على الحواف هكذا باش تكون تجي الشكل تاعها متحوف. نقي هنايا البلاصة وين راني نخدم هكذا، نتحصلوا على هذا الشكل كيما راكم تشوفوا. ندير لها la crème chantilly على كامل le tour تاعها. La crème chantilly سهلة، ديري كاس تاع بودره الشونتي مع كاس حليب، تقدري تعوضي الماء في بلاصة الحليب، وشنو لازم يكون بارد. ونديروا لها chocolat. La crème chantilly لازم تطلعيها بال batteur، نصيحة. هاوليك الشكل النهائي اللي تحصلنا عليه، بزاف شباب. هايليك سهلة بسيطة، ودراري كاع يحبوا هاد النوع من الكاطو اللي فيه الشوكولا والفواكه. شهية طيبة.